براحتك لميس. نعم ترى حاجة لا اقوله في مقطع القصيدة بعنوان لميس. عيني يا حبيبتي أتغزل بك يا نجمة السماء، غابت الشمس وحل الربيع واختفت حبيبتي من وسط السماء، اسمها ساطع بين أجمل النساء لكن الشمس الشموسية لم تغب أبدا، بديعة كالثورية تتألق صباح المساء، طولها وخصرها كأوراق الياسمين. اسأل جرير بن نواس ونزل القباني يقول لك إنها نجمة السماء. سألت عنك كل القراء، سألت عنك كل قصائد أشعاري، لم أجد إلا أنك اسمك نجمة قلبي قلبي. سأترك قصيدة شعري وأترك وأمزق قلبي من أجلك، إنها لميس حبيبة قلبي الذي يتقلب بقلبي تقلباتي. لم استحل قطعت قلبي قطعا، وشمسها لم تغب أبدا من وسط السماء، بديعة كالطور تألق صباح مساء. سميتها نجمة السماء، تترجح بين أرجل الفصيفصار. من هي بحق إله السماء؟ سألت عنك كل القراء فقالوا إنها أسماء، طولها وسطها من بين النساء. حبيبتي مولاتي أميرتي، سأجعلك نجمة السماء، ثم لم أرى قطا من قلبي فأصبح في نحر حبك. فقلت إنك ماذا؟ إنك نجمة التي أضاءت نحوي، فدغدغت بي إحساس وشعوري، تدلل بيداها لأنها لميس حب الوحيد وحلم حيد. آخر كلام صدق قلبه أنه يحب ويهواها في نبض وبل. شكرا. آخر كلام أحبك.